السلام عليكم. صباح النور زبنائنا الكرام، كنتمنى تكونوا بصحه جيده، احوالكم طيبه. من بعد النجاح اللي كان في لو بروميير لايف اللي كان لا سيمين ديرنيير، قررنا اننا نكملوا ان شاء الله البث مباشر اللي غادي يكون كل اسبوع في جي اش. بزاف ديال الناس اللي عجبتهم الفكره، ان شاء الله غادي نبقاو نديروا دي لايف كوم نقربكم اكثر من تطور المشروع. على بركه الله، اليوم كنتواجدوا في لا بارسيل 2 جي اش 1. سوسيال اللي في لا بارسيل 2 جي اش 1، الناس اللي شارين في البي 2 جي اش 1 هما اللي يركزوا اكثر في لا فيديو، حيت غادي نطرقوا لبزاف ديال النقط اللي خصكم تعرفوها. فوالا، هذه هي لا فاصاد. هاد لا فاصاد من هنا تتشوف في ليسباس فير. عندكم واحد لافونتاج في هاد جي اش 1 ان ما فيهاش الفيزافي، ما كاينش الفيزافي لا من هنا لا من الجهه الاخرى. فوالا، كما تتشوفوا غالب اكثر ليسباس فيغ على المشروع. كما قلت لكم من لوطخ كوتي تتشوف لي فيلا. هاد لا زون كامله دي فيلا. قبل ما ندخلوا لو جي اش كما عارفين ديما تنديروا واحد لو تيراج باش نشوفوا اش من ايموبل اللي غادي ندخلوا ليه، باش نشوفوا فين وصل في لافونسمون. اليوم فوالا كاينين لي زيموبل كاملين من واحد حتى ل11. نبداو على بركه الله لو تيراج. ايموبل 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10 et 11. فوالا، غنعيطو على السيد كوم سا يدير لو تيراج. تفضل. immeuble 2. قبل غادي نوريكم لومبلاسمون، تشوفوا الموقع، تشوفوا شنو اللي داير بلو جي اش. بوغ هاد البلاصه كامله بوغ لو ستاسيونمون، هذا هو لو باركينغ. كاين هنا وكاين حتى في ديك الجهه اللي من لهيه، هذا كله باركينغ. فوالا كما تشوفوا لي تروطوار مزينين بلي بافي. بوغ هاد لو جي اش عندنا فيه دو بارتي، كاينه هاد لونطري وكاينه هاد لونطري. عافاك ليموبل دو كاين هنا ولا في هنا؟ هنا فين كاين لا بيسين سا مارش. نشوفوا ان شاء الله. فوالا كما قلت لكم هادشي كلشي اللي على لونفاس لو جي اش هذا كله زون فيلا دي لوتيسمون اللي غادي يتبناو هنا. هنا كما قلت انا عندهم واحد لافونتاج، الناس اللي خداو هنا ما كاينش نهائيا الفيزافي لا في الجهه الاخرى لا في هاد الجهه. فوالا كاينه هاد لا بارتي وكاينه ديك لا بارتي الاخرى. ليموبل 2 كاين في لوطرو كوتي. فوالا لاسباس فير. بالنسبه لهنا كما عارفين الطريق اللي خارج الاسبان هذه غادي تولي هي باب بوسكوره. يعني الناس اللي عندهم الخدمه في كازا تجيهم صعيبه انهم يدخلوا لبوسكوره، يجيو من لوطوغوت او يجيو من حدا لاكار. غادي غتولي لونطري برينسيپال ديال بوسكوره كتخرجك نيشان العزبان. فوالا بالنسبه لهذه بوغ لي باساجي، يعني لي
لي فواتور سي انتردي انهم يدخلوا هنا. دونك هذه فيها 20 متر. دونك اصغر شارع هنا في لو بروجي تيكون فيه 20 متر. دونك اصغر زنقه تكون 20 متر. دونك فوالا الناس بزاف اللي ما عارفينش على هاد لو تيران شنو غادي يكون. بالنسبه لهنا غادي يكون ان كلوب بريفي جوست بور لي زابيتون ديال البساتين بوسكوره. غادي يكونوا فيه كاع لي زاكتيفيتي اللي غادي تحتاجوا، دي ريستورون، كاينين دي بارك دي جو بور لي زونفون، كاين دي بيبليوتيك، كاين صال دو سبور، يعني اي حاجه احتاجيتوها غادي تكون هنا ان شاء الله. دونك هذا راه كبير، راه فيه 8000 متر. اي فوالا ابري هنا غادي نرجعوا ونمشيو نشوفوا ليموبل، من بعد نخرجوا ان شاء الله ونوريكم لوطخ كوتي شنو اللي كاين. دونك كما قلت لكم ان هذه غادي تولي هي باب بوسكوره. هاد لو جي اش جات في لونطري ديال بوسكوره، يعني الطريق قريبه ليها من جميع الجهات. دونك هنا غادي يكون كلشي دي فيلا في هاد البلاصه، هاد لو تيران اللي هنا. دونك فوالا هادو الار بلس 4 افيك اسانسور. كنعاود ناكد ان هذا سوسيال ديال البزيوي ديجا بحالو بحال لو موين ستاندينغ، يعني حتى هما عندهم دي بيسين، عندهم دي اسانسور في لي زيموبل، لابارتمون كتكون حتى هي بيان فيني. فوالا كاينه هاد لا بارتي وكاينه لوطخ بارتي اللي هنا فين كاين ليموبل 2 اللي غادي ان شاء الله ندخلوا ليه ونشوفوا فين وصل في لافونسمون ديال لي زابارتمون ديالو. دونك كما تشوفوا هذا هو لو باركينغ. الباركينغ كبير، كاين هنا وكاين في الجهه الاخرى، يعني كلشي غادي يقدر يستافد من لو ستاسيونمون. دونك الناس اللي عندهم اي تساؤل يحاولوا يكتبوا لنا في لي كومونتير كوم سا نجاوبوهم. السيده مدام سلمى اللي سولتني عافاك عجبني هادشي فين كاينين نتوما. دونك حنا لو بيرو دو فونت ديالنا كاين في سونتر ديال بوسكوره قريب لمحطه القطار، عندك 4 ديال الدقائق بينه وبين لاكار ديال بوسكوره سا مارش. والبيرو دو فونت راه حدا لي زابارتمون، يعني كاين وسط المشروع. دونك هادي هي لونطري. هاد لي زونطري اكيد تيكونوا مسدودين بدي باغيير سيكوريتي، تيكون حاضر غير الناس اللي ساكنين هما اللي تيدخلوا، اللي غادي نديروا ان شاء الله لي باغيير بيانتو. دونك هاد لونطري ولونطري اللي من لهيه تيكونوا مسدودين بدي باغيير. دونك فوالا ليسباس فير. دونك هذا هو ايموبل 1. دونك ايسي سي ايموبل 2. هذا هو ليموبل اللي غادي ندخلوا ليه ان شاء الله. دونك فوالا ندير بكم ان تور في لا بيسين باش تشوفوا كيفاش داير الديزاين. دونك فوالا شوفوا الزليج اللي دايرين في الارض. بالنسبه للونتروتيان ديال لا بيسين ديال هادشي كامل ان شاء الله غادي يجيريه سانديك اللي غادي يكون مسؤول عنده البروجي، اللي غيكون مسؤول عليه البروجي ديالنا، اللي غيكون افي فيه لونتروتيان د لا بيسين، لي اجون دو سيكوريتي، لي فام دو ميناج، يعني كلشي غادي يكون كيجيريه سانديك اللي جيري بار لا سوسيتي ديالنا بزيوي ايمو اللي غادي تكون ان شاء الله افي. دونك فوالا دابا نمشيو ندخلو ليموبل. تسليم ان شاء الله غادي يكون بيانتو. حنا درنا لكم هاد لو لايف باش نقربوكم من المراحل الاخيره قبل انتهاء المشروع، يعني بما ان لي سباس فير كاين، لي بيسين عمرو، لي زابارتمون تفينا، دونك هادشي كيعني ان التسليم على الابواب. غير هو تتكون سا ديبون لا سيتوياسيون ديال شاك كليون، يعني ما يمكنش ليفريو كلشي كما عارفين البروجي كبير ما يمكنش يتليفرا كلشي على فوا. دونك غادي تكون سا ديبون لا سيتوياسيون فينونسيير شاك كليون، الناس اللي مخلصين، الناس اللي يلا غادي ياخذوا كريدي من لا بنك، الناس اللي تيتسناو في لاكور دو برينسيپ، يعني على حساب لو كا شاك كليون. اي بور بلوس دانفورماسيون تجيبوا لو كونطرا ديالكم افيك لا كارت ناسيونال وتجيو البيرو دو فونت ديالنا اللي تيكون اوفير 7/7. كان اي تساؤل نجاوبكم عليهم سور بلاص. مرحبا. دونك فوالا هادي هي لونطري اللي كتكون بالماربر، تيكون رخام في لونطري. دونك فوالا
دونك هنا تيكونوا 4 ابارتمون باغ ايتاج كيما قلت لكم لي مبل تيكون بلاسانسور. دونك فوالا ندخلوا لهاد لابارتمون هي الاولى نشوفوا. هادي ابارتمون ستوديو تيكون فيها بيت وصالون وكويزين. فوالا لا كويزين ديالها تتكون كبيره. دونك بور لا كويزين تتليفرا بحال هكا مازال كيكون زايد الكويزينيير لا اوت ولي بلاكار كما تشوفوا تيكونوا هادو نيت. دونك مازال هنا كما تشوفوا البيبان ركبوا. فوالا دونك كانت اخر مرحله في لا فينيسيون هما البيبان اللي يلاه جاو من البرتغال. دونك فوالا البانتور اللي تتكون في لابارتمون صباغه الخيال. دونك شوفوا الزليج اللي تيكون في الحمامات تيكون من التحت حتى الفوق. مازال هنا غادي يكون باذن الله سانيتير. دونك نشوفوا لابارتمون الثانيه. دونك كل ابارتمون عندها الصاله ديالها. الفصالات ما تيتشابهوش. هاد لي 4 ابارتمون كل وحده في الصاله ديالها. دونك فوالا هذه لا فينيسيون. كنعاود ناكد ان هذا سوسيال. دونك سوسيال ديالنا ديال البساتين فحالو موين ستاندينغ، يعني ما كيتيكون حتى شي فرق. كوم سا تنعطيو واحد لامبورطونس للناس ديال سوسيال. دونك فوالا لا كويزين. هذه مازال كيما قلت لكم ناقص الكويزينيير افيك لا هوت. فوالا كيما تشوفوا لي بلاكار. هذه عندها فيو سور بيسين. وهنا اكيد تتكون لانستالاسيون ديال شوفو الكتريك. دونك بور لي كويزين مازال غادي دوز عليهم ستيكو ديك لا بانتور اللي تتكون فيها البغيون كوم سا حتى ريحه الطياب ولا ما تتشدش في الحيوط. دونك فوالا لا شامبر دي بارون. لا شامبر راه كبيره. فوالا الزليج اللي تيكون. دونك شوفوا الحمام كاملين مخدومين بنفس الفينيسيون. لا شامبر. دونك نشوفوا لابارتمون الاخرى. دونك شوفوا الديتاي اللي تيكون في لي زونطري. لاسانسور راه ديجا ركب. دونك لي زاسانسور ديجا ركبوا في لي زيموبل. شوفوا هاد لابارتمون هادي دايرين ليها كولور وحده اخرى عاوتاني ديفيرون على الاخرين. هادي تتكون قبليه وهادي تتشوف لاسباس فيغ يعني الجهه الاخرى. كما قلت لكم هنا ما كاينش الفيزافي يعني الشمس تبقى عندك النهار كامل. كنتمنى ان لا فيديو تكون كتبان لكم مزيان. دونك نحاولوا نجاوبوا لي كومونتير. تبارك الله اختي صفاء سي تو بلي علي صوتك شويه ما كنسمعوكش مزيان. داكور انا غنحاول. انا في ليترونجي نتبعكم غير في لاباج و بار تيلي. شي يستاهل. شكرا مدام الهام مرحبا. دونك فوالا لا كويزين. دونك نشوفوا لي شامبر. هنا دايرين اون كولور ديفيرونت في لي شامبر. دونك كيما قلت لكم شاك ابارتمون الصاله ديالها كيكونوا دي كيلكو تريوك اللي تيكونوا ديفيرون على الاخرى. فوالا لا شامبر دي بارون. دونك هذا سوسيال ديال 25 مليون. شوفوا الحمام. دونك هذه لابارتمون الرابعه. ابخي ان شاء الله نمشيو للبروميير ايطاج حتى هو باش تشوفوا.
هذه في صالة وحده اخرى عاوتاني في صالة ديفيرون على الاخرين. Donc la chambre des parents. Donc d'abord نطلعوا للبروميير étage. نشوفوا لي زابارتمون ديال البروميير. Donc l'ascenseur voilà. هنا كما قلت لكم 4 appartements par étage, R+4 avec l'ascenseur. Donc voilà l'entrée كما تشوفوا البيبان راه ركبوا. Donc الناس اللي تيسولوا c'est quoi la différence entre le social et le moyen standing. social تتشري فيه الا ما كانش عندك الملك. سوسيال كتشري فيه الا ما كانش عندك الملك كما قلت لكم. لو موين ستاندينغ ميم سي تيكون عندك الملك يعني تتكون عندك شي ارض شي ابارتمون مكتوبه في الاسم ديالك تقدر تشريه في الموين ستاندينغ. دونك سي لا سول ديفيرونس. ما عند بزيوي ايمو لا ديفيرونس ما بين سوسيال وموين ستاندينغ بحال في لا فينيسيون يعني حتى هما تيكونوا دي زابارتمون بيان فيني افيك اسانسور بيسين اي تو. دونك فوالا هادي لابارتمون الثانيه. دونك هادي اللي قلت لكم هادي كلها اسباس فير. فوالا هادي راه ارض فلاحيه يعني غتبقى ستابل واحد المده مازال ما غاديش تبنى. Voilà la cuisine. Donc c'est bon. هكذا نكونوا سالينا لي زابارتمون كاملين بقاو هاد لي دو. فوالا حتى هما راه بيان فيني يعني بحال هادوك اللي شفنا لتحت. هادو تيشوفوا في لا بيسين. عندهم فيو سور بيسين. ما عرفتش واش تيبان لكم مزيان حيت كاينه الاشعه ديال الشمس. دونك نتمنى انها تكون بانت لكم مزيان على برا. دونك بقات لينا هاد لابارتمون. فوالا حتى هي كامله بالفينيسيون. دونك شنو اللي بقى في لي زابارتمون؟ بقاو لي كويزيني يركبوا يتحطوا الكويزينيير لا اوت وبقاو لي سانيتير في الحمامات. دونك الزليج كلشي كاين سي بون. دونك هنا نكونوا سالينا الجوله ديالنا في لي زابارتمون. دونك دابا نخرجوا نشوفوا نوريكم نوترو كوتي اللي كنت باغا نوريكم قبل. كما قلت لكم لونتروتيان ديال هادشي غادي يكون جيري بار سانديك اللي لا سوسيتي غادي تكون شاده البروجي ديال بساتين بوسكوره اللي غادي يكون ان شاء الله افي. دونك هنا بغيت نوريكم ليكول حيت هنا ديجا تبنات ليكول. دونك هنا غادي تبنى ليكول.
بالنسبه للناس كيسولوني بزاف على هذيك الجي اش، هذيك هي اخر جي اش تبنات، هذيك بوغ الناس اللي ما زربانينش على تسليم، هذه هي اخر جي اش تبنات. وبالنسبه لهنا هذه هي ليكول اللي قلت لكم ديجا راه تبنات. دونك هادشي اللي بقى لي زيكيبمون ديجا تبناو. دونك هادو هما اللي باقيين على لا ليفريزون ان شاء الله. اون فوا يكملوا راه غادي نبداو في التسليم. بوغ لي زابارتمون راه ديجا كما شفتوا راه هكاك لي زيموبل كاملين بلا ميم فينيسيون، يعني واصلين في لافونسمون لهذاك لو نيفو في لافونسمون. دونك هنا نقول لكم الى اللقاء. ميعادنا ان شاء الله الاسبوع القادم اللي غادي يكون كما قلت لكم اسبوع في لابارسيل 4 اسبوع في لابارسيل 2. دونك لا سيمين بروشين ان شاء الله غادي يكون لو لايف ديالنا في لابارسيل 4 جي ا 7. دونك جروب دابيتاسيون 7 في البارسيل 4. اللهم يسير وصبحكم